نوب هاي جايتنا الحمى النفسية، مشينا هاي مال قراد وكلفه، يعني العالم دايخه بزمانها. الحمى النفسية. اي هاي طلعت بالعماره وهسه العالم مبتليه خطيه. بعلي هاي اللي ربي. شنو اعراضها الحمى النفسية على قولتك؟ على حكايتك الحمى النفسية. يقول هذا القراد مشيني يطب الجسم ويصير نسيب داخلي بالدم. القراد شنو هو يعني؟ هو شنو القراد؟ حشرة؟ مال حيوانات. طيار؟ ها؟ لا مال حيوانات، يشلب الحيوانات وينتقل للبشر. ليش سموها الحمى النفسية؟ نفسية؟ اي نفسية. ليش سموها الحمى النفسية؟ وتقرص البشر، تقرصه، اذا تقرصه يصير نزيف داخلي جسمه. اكو صارت هنا بحي طارق بهالمناطق صارت؟ والله هسه بحي طارق حاليا بس السخونه، هاي السخونه مترو 10 ايام 15 يوم مستمرة. يسخن ويظل بمكانه. اي والله، من ضمنها بنت صارت بيها. اها. والله 20 يوم ما راحت، اوفر مغذيات، نفس الحرارة كلش بعد. اي متفشيه هنا الامراض والجراثيم، واجت كورونا اخذت حصة هنا. اي والله كل شيء، ولا واحد. وهسه على حكايتك الحمى النفسية اجتنا من جديد ومستمرة بحي طارق هاي الامراض. هاي حي طارق تعبان.